لو فاتح حساب في البنك وكل ما تعمل تشيك على حسابك بتلاقي الرصيد بينقص مش بيزيد، فالفيديو ده ليك. كتير مننا وهو رايح يفتح حساب في البنك ما بيبقاش عارف ان في نوعين من الحسابات، وهما الحساب الجاري وحساب التوفير. الحساب الجاري ده عامل زي المحفظه اللي ممكن تسحب وتودع فيها فلوسك، وفي نفس الوقت بيتخصم منها مصاريف اداريه، بس مش بيقدم لك فوائد، ولكن تقدر تستفاد منه لو انت موظف في شركه بانك تحول مرتبك عليه. ومش بس كده، انت تقدر تستلف من البنك بضمان مرتبك او الفلوس المودعه فيه، وكمان ممكن تستفيد بانواع كتير من القروض زي قرض السياره، القرض العقاري، او قرض الكاش اللي بينزل في حسابك وتعمل بيه اللي انت عايزه. اما بقى حساب التوفير فده معمول عشان معاك قرشين وحابب تحوشهم وتطلع باستثمار كويس على المدى القريب، وطبعا بينزل لك فوائد بشكل دوري سواء شهريه كل 3 شهور او كل 6 شهور، وده بيتحدد على حسب البنك اللي انت تابع ليه. ولازم تكون فاهم ان الفوائد بتتحسب على الحد الادنى للمبلغ الموجود في الحساب اللي هتاخد عليه الفايده. وخليك عارف ان من خلال حساب التوفير او الحساب الجاري تقدر تدفع فواتيرك او معاملاتك من خلال الانترنت، وكمان تعمل تحويلات بنكيه سواء جوه بلدك او بره بلدك. بس يا سيدي، ودي كانت الخلاصه مع ابو اليزيد.